السلام عليكم خاوتي، فيديو جديدة كالعادة اللي نهضروا عليها على ال football، نهضروا surtout على les joueurs تاعنا تاع l'équipe nationale ولا على الفريق الوطني. على بالكم كان كاين ماتش تاع l'équipe nationale، match amical contre Togo، ال match اللي ما وراوش في التلفزيون، les deux fédérations تفاهموا عليه باه ما يوروش ولا بالماضي والخرجات تاعو على بالكم. en tout cas درك انا نعطي راي على هذا الماتش. استنيت شويه، طولت باه ندير هاد la vidéo، خاطرش كان لازم نشوفوا شوية في الانترنت كيما يديروا résumé في اليوتيوب كلشي، وخرجت بالملاحظات اللي نعطي فيهم رايي، وانتم الا تنجموا في les commentaires عطيوني رايكم وباه نشوفوا. en tout cas ال match في روحو خاوتي، l'Algérie ربحت 3-0 contre Togo، بصح ماشي Togo l'équipe principale. هذا ماتش تاع تحضير، حاجة مليحه، 3-0، clean sheet كيما يقول لك، ما تماركاش علينا but. les 3 buts تماركاو بالراس خاوتي، منهم من زوج corner. والحاجة المليحه c'est que بن سبعيني ماركا زوج وسليماني ماركا واحد. بن سبعيني défenseur خاوتي اللي ماركي زوج، تسمى راه يساهم non seulement يلعب في ال défense ويساهم في l'attaque. وسليماني اللي toujours حاضر، اللي راه دائما يحطم في الارقام القياسية مع الفريق الوطني. بالك هذه تبين بالك علاش بالماضي ما حبش يجيب 27 joueurs، 26 joueurs يكفوه، 26 لاعب يكفوه، اللي كيما يقول لك حرم على روحه لاعب زياده، بالك attaquant كيما قلت لكم، que ce soit بن رحمه ولا هذيك، او على بالو واش يدير. رانا نشوفوا باللي بن سبعيني même la défense راه يتشارك في الاهداف وفي les attaquants اللي راهم دائما يهنوا كيما سليماني. كنت نشوفوا التشكيله خاوتي، bon دخل je pense من الاول دخل مع l'équipe type، à part بالك عموره. l'équipe type اللي حاضر فيها خاوتي بن ناصر، بن ناصر titulaire شوية شوية خاوتي مع l'Afrique، نروح معاه بشويه، بصح ça fait plaisir، passe décisive من عنده خاوتي. كي نشوفوا اللقطات دار باين دار un bon match. في ال milieu terrain كان معاه بن طالب وفيغولي. بن ناصر بن طالب حاجة مليحه. بزروقي مازالوا تما مع l'équipe nationale. لاحظنا ثاني باللي سيا وناس خاوتي يا او عارف شو يدير. على كل حال بالماضي جرب الناس من الجهة تاع اليسرى، la gauche. علاش؟ خاطرش على بالو بلي عمورا premier match suspendu، تسمى راهو يجرب، راهو يشوف. هادوما على بها هادوما les matchs اللي يتسمى تيستي فيهم، وحاجه مليحة. هادي pour l'équipe. تسمى في الماتش في روحو كان طايق يدخل بالليلي با titulaire، mais دخلوا في 20 دقيقة الاخرى، تسمى باه يدير ailier gauche، على بها سي باه هو ثاني باه يزيد يشوف مع الناس. شفنا تاني على حساب اليوتيوب، شفنا تاني باللي دخل شايبي، bon d'autres joueurs نسيت، ما نكذبش عليكم نسيت. en tout cas حاجة مليحه، l'équipe nationale ربحت 3-0، يا هذه حاجة تفرح. علاه تاني حاب نقول حاجه، كون نقارنوا تسمى خطيكش علاش بالماضي، انا في رايي بالماضي علاش دار الماتش هذا تسمى ما يوروش في التلفزيون كلشي، شكيت باين ما يديش بزاف la pression على les joueurs تاعنا، حتى la pression كاينه. هو حسبها كيما la coupe، دار الحساب على la Coupe d'Afrique اللي فاتت خاوتي. la Coupe d'Afrique اللي فاتت، قبل ما تبدا la Coupe d'Afrique بيامات، كنا la meilleure équipe في l'Afrique، 35 ماتش ما ربحناش، وغاشي والحالة ونهضروا ورانا كيما خير من الطاليان وباطينا ال record تاع الارجنتين وتاع فرنسا. طلعنا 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 بزاف خاوتي. d'ailleurs قبل la Coupe d'Afrique ما تبدا لعبنا contre غانا اللي ربحناها 3-0 خاوتي، درنا gros match مع غانا خاوتي، l'équipe A، درنا gros match. هي لحقت la Coupe d'Afrique خاوتي، كلش كيما يقول لك cauchemar بدا، zéro partout مع سيراليون، غينيا الاستوائيه خسرنا معاها، سمحوا لي، غينيا الاستوائيه خسرنا معاها 1-0، وزيد مع الكوت ديفوار اللي كملت علينا 3 خاوتي. منها رحنا premier tour، رحنا للدار. بالماضي بالك ماهوش حاب، قال على حسب ما هو يخمم، surtout هذه كيما يقول لك افريقيا السمراء ثاني، مازال هاد la Coupe d'Afrique ثاني في افريقيا السمراء، وعندهم تقريبا نفس المناخ. او حاب يحضر مليح. رانا شفنا les joueurs، plusieurs joueurs اللي جاو par rapport les autres équipes خاوتي، لحقوا قبل تسمى les joueurs تاع les autres équipes nationales. حضر مليح او يوجد. ماهوش حاب يدير لهم la pression. كان un deuxième match وقيله ثاني ما يزيدش même pas الشعب يحضر فيه، راهو او عارف واش يدير. انا pour moi راهو يدير في التحضير مليح بها خاوتي، نروحو بها تما، نروحو كيما يقول لك ال finale ولا ابعد كيما نقول لك شيء ممكن باه ندو la Coupe d'Afrique. راكم فهمتوني خاوتي. المهم voilà خاوتي، هذه هي، c'est une bonne nouvelle. انا حاجة اللي عجبتني c'est بن سبعيني ماركا deux buts en tant que défenseur، مليحة لل moral. سليماني اللي يزيد ياكد، وكي تشوف l'équipe اللي دارها هي l'équipe titulaire je pense اللي راح يولي يدخل بها، à part بالك عموره، ولا عموره كيما العادة يخليه جوكر. ان شاء الله نتمناو لهم التوفيق خاوتي، l'équipe nationale تاعنا، نروحوا le plus loin possible ان شاء الله. وعلاش لا ما ندوهاش، خصوصا ماناش كيما يقول لك، كيفاش يقول لك، رانا ما راناش favoris. هذه هي، وهذه تساعدنا بزاف. خاوتي تهلاو رواحكم حتى la prochaine vidéo ان شاء الله. نزيد كيما نحوس دركا من وجاي نقول لكم كل يوم ندير لكم فيديو خاوتي، نقعد على la page. السلام عليكم.